السلام عليكم. كما قلت لكم، انا سنة زغلامي، عملت رجعت ثلاثة فيديوهات ولا اربع فيديوهات. الفيديو هذا بالذات مبعوث خصيصا البرنامج عندي ما نقول لك العلاء الشابي، باش نقول له راني بعثت برشا مرات باش تحاولوا تشوفوا لي حل. نحب نشوف اولادي، نحب نشوف حل، نشوف. انا ما طالبه حتى شيء من تونس، انا طالبه حاجة واحدة لتونس، طالبه اني انا ما نتصورش اني نشوف في روحي لهنا كي نتفرج على تونس كيفاش قلبي يوجعني، نبكي، فما بالك على اولادي ولا على اهلي ولا على برشا حاجات. من حقي، وانا قلت لكم راهو من حقي، انا راني تونسيه، من حقي نعيش في تونس، نحب نعيش في بلادي، ما عينيش لا بايطاليا ولا بامريكا ولا بفرنسا ولا في حد شيء، نحب نعيش في بلادي. انا انسانه نجم نخدم على روحي، نجم نعمل برشا حاجات اللي باش نتمرمد بيه في بلاد الناس، نعيش بيه في بلادي، نعيش بكرامتي انا وولادي. juste حاجة سبينتا صغيره، اعانه صغيره، نحب مشكلتي يشوفها الشعب التونسي، يشوفها الحكومة التونسيه، يشوفها القضاء التونسي، يشوفوها التوانسه، وانا قابله شنو هي الحكم. المهم نحب نوصل، نحب نقول للناس الكل اللي انا راهو الموضوع هذا ما عندي فيه حتى دخل، و malheureusement اللي ما عندوش حق واللي اللي تظلم malheureusement يمكن زهر، يمكن سفيقه، ما نعرفش، malheureusement ما يلقيش حتى واحد يعاونه، ما يلقيش حتى واحد يعاونه. انا نحب على شكون يعاونني، عاونوني في حاجة واحده، انا عاونوني، ما قلت لكمش اعطوني مليارات، ما قلت لكمش اعطوني فلوس، ما قلتش عاونوني في حتى شيء، انا عاونوني نحب نقعد في بلادي. ناس توا تعارك وتعمل باش تحب تخرج من تونس وتخرج لبرا، انا نحب نقعد في بلادي حتى ولو تونس توا خايضه وكل شيء، انا نحب نحس، انا قاعدة توا حاسه المشكلة نتاع بلادي وكل شيء نتاع بلادي. déjà عندي برشا حاجات ان شاء الله اذا كان اخطف وعملت وتحلت المشكلة هذيا، عندي déjà برشا حاجات، حتى لو نبدا قاعدة وحدي لهنا كاينه نكتب في اشعار، نكتب في قصايد على تونس، من قوت ماني صايي ما عادش فيا، نحب نروح لتونس، نحب نشوف اولادي، نحب نشوف دارنا، نحب نموت في بلادي وكاو، ما عندي حتى طلب اخر. اذا كان مازال بالحق الخير في الدنيا، وانا متاكدة اللي هو مازال الخير في الدنيا، déjà مازال الخير في تونس وفي التوانسة وفي الشباب التونسي اللي قاعد يخدم في الاذاعة ولا في التلفزة ولا في عندنا برشا برامج باهيه. نتمنى اللي يشوفوا التوانسة الاخرين زاده، شوفوا فيها برشا توانسة، وفما حتى الاقل مني انا، وفما حتى اللي عندهم مشاكل اكثر مني انا فما، ولكن انا راني النداء هذا نوجهه للتوانسه الكل، وخصيصا لعلاء الشابي. يا سي علاء راني حتى انا تونسية، يا سي علاء راهي عندي مشكلة، وممكن اذا كانت تشوفها انت والقضاء التونسي ماهيش باش تلقوها مشكلة، خاطر من اصلا ما فمش مشكلة، ما نعرفش كيفاش تخلقت المشكلة. نحب حل، نحب نروح لبلادي.